باذن الله تعالى للمكانه الطبيعيه النادي الاسماعيلي. غيرت تغيير اول ثاني ثالث وربنا كرمك بحسني يمكن اتظلم كتير الفتره الاخيره ويمكن ربنا بيديله وكل ما بينزل وبيحرز اهدافه النهارده بيخلصك 3 بونت النهارده غاليين جدا. تغييراتك بتفرق يا كابتن. حسني ليدر، حسني محترم، حسني عنده قلب وحماس بينفذ تعليمات، فبالتالي انا شايف ال3 تغييرات الحمد لله رب العالمين. المباريات اللي فاتت كلها برضو نتائجها ايجابيه، فسعيد جدا جدا. احنا بنتكلم في مباراتين ورا بعض خارج ملعبنا بنجيب في 6 نقط قدامنا فرقتين محترمين، كان نادي الجيش وكابتنه المدير الفني المحترم الكابتن طارق يحيى، او نادي الداخليه وكابتنه المحترم الكابتن علاء عبد العال. فبالتالي انا شايف الاسماعيلي جاي باذن الله تعالى. ما بنصدق لعيب في الاسماعيلي يظهر ويتالق، ومروان محسن ما شاء الله حدث ولا حرج على مروان محسن، وبنلاقي بقى المفاوضات والاهلي والزمالك ووجع دماغ لاي مدير فني. انا ابن النادي الاسماعيلي وابن اسماعيليه ولحم اكتفي من خيره. مفيش حد هيمشي من النادي الاسماعيلي الا من خلال ابن اسماعيليه كابتن خالد القماش، ومفيش حد هيجي الا من خلال طبعا مشاركه بينه وبين مجلس الاداره اكيد يعني، لكن بتكلم في اختيارات او يعني كفايه ان الفترات اللي فاتت دي كلها ان احنا بنقوي غيرنا يعني. فانا شايف ان مروان مجتهد فعال جدا جدا، ليه دور كبير جدا جدا في النتائج اللي فاتت، اضافه كبيره على الفرقه وباذن الله تعالى هيكمل في النادي. السعيد ومفاوضات اللي هو صرح وقال انا عاوز اروح النادي الاهلي، ما اعرفش الكلام ده صح ولا غلط، ممكن يكون غلط. غير صحيح بالمره. شوقي من اللعيبه اللي بتلعب بقلبها وحماس، فبالتالي لا يمكن الواحد يفرض عن نفسي بتكلم، لكن انا بتكلم ان مستحيل ان اي حد ممكن يمشي من النادي الاسماعيلي باذن الله تعالى. انت اتحاد الكوره يعامل الاسماعيلي زي الاهلي والزمالك ويلعبوا في ملعب زي الاهلي والزمالك، يعني النهارده الاهلي والزمالك مش هيلعب ان هو زي ما بتقول، امتى اتحاد الكوره يقوم بالقصه ديت وينصف الاسماعيلي؟ اصل ممكن الناس ترد عليا تقول لي ناحيه امنيه وكلام من ده، حتى قبل المواضيع دي كلها كان نفس الكلام برضو. اتمنى يبقى في عدل في المنظومه الرياضيه، اتمنى. شكرا كابتن. شكرا حبيبي.